ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربا زبر ربا زبر با ربا نون ألف مد زبرنا. ربنا مذاكرة زبر ميم نون زبر من آمن نون ألف زبرنا. آمنا فا غين زبر فخ فارا زفر فاغفر لام زبر لا نون ألف زبرنا. فاغفر لنا واو را زبر ور حاميم زبر حم وارحم نون ألف زبرنا. وارحمنا واو زبر و أمزا نون زبر تا زبر تا وأنت خايا زبر خي را بشرور خير را كرا زبر را خير الرا حازحي ميم يا زي ميم راحمي نون زبرنا راحمين آگے وقف خير الراحمين. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ترجمہ: اے ہمارے رب، ہم ایمان لائے، تو ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم کر، اور تو سب سے بہتر رحم کرنے والا ہے۔ بے شک